يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. الله ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن. ويسألونك عن
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. الله. جبل الصالح مهدي زاده جعلك الله إن شاء الله سجعلك الله رئيس المقرئين وجعلك الله مقبولا في حضرة سيدنا الإمام المهدي عليه السلام. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن إلا من أذن له الرحمن إلا من أذن له الرحمن يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. بارك الله فيك. قبل الله عمرك ونبر الله صدرك وتقبل الله قراءتك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله سيدك الله نبارك الله قبل الله عمرك بارك الله فيك. هذا من بركة سيدنا الإمام الحسين عليه السلام. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم.
അത് കണ്ണിൽ പുത്രനെഴുതും. بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله